مدتها تاع هذا العام خير من 10 سنين اللي فاتوا بشهادة الجميع. خويا دروك انا نهضر كمناصر، غادي نهضر كمناصر اللي راني حاجة اللي راني نشوف فيها خويا. هذا عندهم groupe مليح، groupe ود فاميليا، عندهم مدرب عالمي، عندهم ادارة راهي تخدم. انا نقول الشعب مولودية وهران خلوا الناس اللي راهم فيها، parce que ولاد l'équipe وغيروا على l'équipe، وبالوقت يعرفوا ان شاء الله، ان شاء الله يعاونوهم ويعاونوا les joueurs اللي راهم فيها، خاصة دروك les joueurs، parce que هذه ال groupe اللي راه هنا ماشي غير هذا العام، ماشي غير هذه 6 mois، فهمتني؟ يعني par exemple بالخيط، مولاي، كروم، من هادو بحرام. فهمتني؟ كاين des jeunes في المولوديه، متخفيكم اللي شفتوه ثاني ال jeune اللي دخل خطر في خنشله، هذاك صغير بزاف. اما كاين l'avenir تاع مولوديه هذه، لازم الصبر، وان شاء الله باذن الله من قدام مولوديه وهران غادي ترجع لامجادها ان شاء الله، ترجع les titres تاعها، وان شاء الله حنا نتمنوا هذا العام البوديوم باش باذن الله العام الجاي مولوديه تكون في احسن ظروف. وان شاء الله نتمناو مولوديه وهران نشوفوها ثاني في ال centre formation تاعها كيما بعض les équipes الاخرين، وان شاء الله هذا كلشي بالوقت. ونعاود نولي لكم ال question تاعك خويا، يخلوا هذه الادارة تخدم. هذه ادارة باينة بلي جاية في صفة النية صفة جيدة والنية صافية، وولاد l'équipe راهم فيها. ان شاء الله نقول لهم bon courage، وهذه l'équipe تاعكم تهلاو فيها ورجعوا المولوديه الامجاد تاعها ان شاء الله.